طبعا هذا اللي قدامكم حارس امن مالت مول. هذا الشخص اللي قدامكم اشتغل 7 ايام بهذا المول. ورا ما اشتغل 7 ايام شاف شي بحيث بطل من الشغل، وبنفس اليوم من بطل من الشغل توفى. طبعا بهذا المقطع راح اسولف لك قصة اللي يشتغل بالمول. قلبك ضعيف، ما انصحك تكمل المقطع، اقلب المقطع، ما يفيدك. طبعا قبل ما نبدأ بالمقطع حطونا متابعة وحطونا لايك على مود تصيرون من عائلة كريس القصص. تعالوا يا خلينا نبلش. شنو هو الشيطان؟ أن الشيطان شكل إلى وجود صورة حيوان، أن الشيطان يتصور كصورة كلموه صارعوه. طبعا بداية شغلي طبعا ساعة من ساعة ب1 بالليل إلى الساعة 3 أو 4 فجرا، وب5 ينتهي الشغل مالتي. يقول من أول ما اشتغل، أول أسبوع من اشتغلت بيه ما صار لي شيء غريب. فطبيعة عملي أنا وحدي أشتغل، هذا الشيء الغريب، وحدي أنا أحرس هذا المول الكبير. زائد إنه هذا المول أحس من اشتغلت لحد هذا يومي أحس إنه هذا المول، أحس إنه أنا مراقب، أحس شخص جاي يراقبني ويركض ورايا ويحرك بأشياء موجودة يمي. آخر يوم الشغل مالته كمش تليفونه وصور هذا المقطع. Get away from me! Hey. Why are you chasing me? Stop it! Get back here so you can get away from me! Coward. You make me sick. Your weakness is pathetic. All the time, it's my bulging muscularity and just absolutely disgusting stature. I'm standing at a beautiful 5'6", like going through doorways all the time, just massive shoulders. What's going on, team? It's Coach Charlie back in the helm again, unshowered, unsupervised, unchained, and unhappy with how. It was a misinput, misinput. Calm down! You calm the fuck down! Yeah, baby! That's what I've been waiting for. That's what You it's all gotta about. be kidding me. What do you want? Sent an assassin after me with Io here with that jump scare. Jesus. He didn't like parts 3 and 4. I'm fucking out of here. Charlie sucks. Parts 3 and 4 are the best. Hey! What was I worried about? What was I fucking worried about? Is this game worth it? عن حبايب قلبي، شلون تختبر صاحبك؟ دس على هاي علامة، هاي العلامة جوا مالتك explore، وثاني واحد يطلع لك صاحبك دز له هذا المقطع، قل له اذا انت خلوك بهذا المول تشتغل لو لا، شوف ردة فعله.